السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان أنصاري، مع بعض بنتعلم فن الكروشيه الجميل وأشغال يدوية مختلفة بإذن الله. مفرش النهارده زي ما انتم شايفين هو مفرش في الأصل إتامين، يعني الباترون بتاعه باترون إتامين وحولناه لباترون كروشيه. تمام. مع بعض خطوة بخطوة هنعمله بإذن الله. وطبعا في حاجات وقفت معانا في الفيديو، عشان كده بقول لكم في الشغل يعني دايما بقول لكم اتفرجوا على الفيديوهات كلها، وفي الآخر هنقول نصايح وحاجات معينة في المفرش، وفي ايه اللي وقف معانا، وايه الصعوبات، وايه اللي تخلي بالك منه قبل ما تشتغلي وكده يعني. تمام. هنبدأ مع بعض السطر 41. بنيجي طبعا احنا بنطلع بنفس الغرزة، هي بنطلع البداية 2 3 4 5، وبلف في الشغل وبعمل الوحدة الأولانية، وبعدين 4 عمود. بعدين بعمل 2 وحدة مربعات، شبكة مربعات كمان تاني 2 كده، وبعدين بشتغل 4 عمود كرب، وبعدين 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود. يبقى أنا عملت هنا 2 وحدة بعد الجزء الأولاني، وبعدين 4، وبعدين 2 وحدة تاني، وبعدين 4 عمود بلفة. واحنا قلنا المفرش هتشتغلي بغرزة عمود بلفة والسلسلة فقط لا غير، فمنتهى السهولة يعني. بس شوية هو عايز دقة شوية، وانا بنقل لكم الباترون خطوة بخطوة زي ما انتم شايفين. مش هيبقى في حاجة صعبة ان شاء الله. 2 سلسلة، وبعمل 2 وحدة شبكة مربعات بالشكل ده. بعدين ببدأ أعمل عواميد، تقسيمة عواميد عبارة عن 7 عمود بلف كده، 4 5 6 7. تمام. ببدأ أعمل شبكة مربعات عبارة عن 5 عمود بلف، 2 3 4 5. ببدأ طبعا أعمل ال7 دول أشتغلهم هنا، وعشان احنا ماشيين بالظبط وخطوة خطوة ومفيش باترون مظبوط تمام معانا، فبيطلع من غير ما نعد نطلع ال7 تمام مظبوط، لأن كل خطوة معانا عملت الرسمة مظبوط. كده 4، بعمل ال3 دول عشان يبقوا 7. طبعا أنا بكرر الشغل يا جماعة، خلاص بعد 5 وحدات تبقى التكرار معانا، بعد 5 وحدات مربعات بنكرر. هي دي ال5 في النص اهي، مجموع ال5 دول هما اللي في النص، فبكرر كل الشغل الناحية دي الناحية التانية، وبرجع لكم تاني عشان نكمل بقية المفرش. أنا كده خلصت السطر بتاعي رقم 41، وهنبدأ في السطر 42. تمام. عملنا الجزء الأولاني الثابت، وبعدين عملت 2 سلسلة، وعملت غرزة وحدة مربعات واحدة بس، وبعدين 4 عمود، وبعدين 2 سلسلة عمود، بعمل 2 وحدة مربعات بالشكل ده 2، وبعدين بعمل هنا 4 عمود كده، 3 كده 4. اهي احنا بنعمل، خلي بالنا الرسمة دي
تمام. مرة نعمل الرسمة دي ومرة نعمل دي، يعني مرة دي ومرة دي. تمام، واضحة معاكم بس عشان ايه اهو. بصوا اهي احنا بنعمل في دي دلوقتي. تمام، عملنا كده واحدة اتنين اربع عواميد، اتنين اربع عواميد. تمام، بعد كده بعمل 3 وحدات من شبكة المربعات. تمام، ببدأ هنا بعمل 4 عواميد بالشكل. 4. تمام، بعمل هنا 3 وحدة مربعات شبكة بالشكل ده. 2 3. باجي أنا في الجزء اللي في النص ده وبعمل الوحدة دي، بعمل 4 عمود كده 3، والرابع ثابت زي الأول. وبعدين ببدأ كمان دلوقتي بشتغل وأكرر الجزء ده كله الناحية التانية. فببدأ بعمل ال3 وحدات من شبكة المربعات. 3 وأعمل 4 عمود بلفة. هكرر بقى ايه بقية السطر بره التصوير والكادر، وهرجع لكم تاني. اهي دي. تمام، اهي عملنا السطر بتاعنا بالشكل ده، وهنرجع تاني بعد ما اخلص السطر كله واكرر هنا الناحية التانية. كده طبعا خلصنا السطر بتاعنا رقم 42. بنبدأ في السطر 43، وزي ما طلعنا بنطلع الترتيب بتاعنا الأولاني اللي هي الكنار الأولاني بتاع الشغل. وبعد كده بنيجي هنا بعمل عواميد وبكمل، بعمل 3 علشان 2 في السلاسل، وبعد كده واحدة هنا عشان يبقى عندي 7 في البداية عمود بلفة. بعد كده بعمل 2 وحدة مربعات. وبعدين بعمل 4 عمود لفة. عملت الأولاني والتاني والتالت والرابع. ببدأ أعمل وحدات شبكة مربعات عبارة عن 7. تمام، اهي شايفين الاتجاهات بتاعتها. باجي أكمل ال7 بتوعي. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 7 وحدات. وبعد كده ببدأ أعمل عواميد عبارة عن 10 عمود بلف. كده 4. كده 7. 8. كده 10. تمام، بعيد بقى برضو الايه الخطوات بتاعتي ديت. بعد ما عملت 10 عمود بلفة بعمل 7 وحدات زي كده. تمام، اهي كده في النص. فبعمل الوحدات بتاعتي دي ال7 بعملهم من الناحية التانية. نخلي بالنا من شغلنا ده اللي في النص، وده التكرار الناحية دي. تمام، بعمل 7 وحدات وبعد كده 4 عمود ووحدتين و4 عمود، وبعدين بكمل الجزء ده. تمام، النهاية يعني. اشوفكم ان شاء الله بعد ما اخلص السطر. كده انا خلصت السطر 43 وهعمل السطر 44. ونخلي بالنا
حاجة مهمة جدا بس واحنا شغالين دلوقتي، احنا عملنا الزهرتين بتوعنا تمام، في جزء هنا بنبدأ نعمل الأطراف بتاعت دي بنكررها الناحية التانية، يعني هعمل نفس الشغل ده بس بالعكس، شايفين اهو هعمله معانا. شوف بس كده اهو هعمل كل الجزء ده الناحية التانية فوق بالعكس ده، يعني من أول اللي هو 4 هنا عملناها في النص هنا، وبعد كده 10 4 يمين و4 شمال فوقيهم بقوا 10 كده، وهكذا لغاية لما نكمل بقية السطور اللي تحت ونرجع أوريكم الشكل النهائي. فده دلوقتي السطر 44 وبدايته زي ما انتم شايفين بنعمل 4 وحدة بالشكل ده معانا، وبعد كده بعمل ال4 بتوعي بس مش هعملهم لوحديهم، هكمل على ال4 يعني، وهنعمل 10 عمود بلف تمام. كده احنا عملنا 4 تمام، هنبدأ نعمل كده 5 6 7 8 هنا 9 هنا 10 تمام كده، وبعد كده عملنا 2 سلسلة عمود بقت وحدة كده، وبعد كده كملنا بقى نعمل 10 عمود بلف تمام. 4 7 كده 10 وبنعمل 2 سلسلة عمود، بمشي بنفس النظام ده لغاية الآخر، واخدين بالنا؟ يعني بعمل الترتيب ده 10 وحدة 10 وحدة 10 وحدة ولغاية الآخر، وهوريكم أنا عملت وكملتها وخلصتها، وهجيب لكم إن شاء الله أوريكم الشكل بتاع السطر. يعني كده شكل السطر زي ما انتم شايفين 10 وحدة 10 وحدة 10 وحدة 10 وحدة 10 وحدة 10 وحدة، وبكمل هنا على ال7 دول، وبعمل هنا في الآخر عشان أكملهم 10 بعمل 3، وفوق الآخر الأولاني اللي بعمل كده 4 وكمل عشان يبقوا 10 عمود بلفة. أنا بس وريتكم نهاية السطر عشان تبقوا متابعين معايا. من سلسلة باجي هنا في السلسلة التالتة من ورا كده بعمل العمود، بعمل العمود على 3 عشان الخطوة دي بتعمل ما تخليش الخيط يرول كده تمام، واخدين بالنا؟ مهمة اوي الحكاية دي. كده انا عملت السطر الرقم 44 تمام، عبارة عن 10 عمود 10 عمود ولغاية الاخر، مفيش اي اختلاف في السطر، او 10 عمود ووحدة مربعات 10 عمود وحدة مربعات، وبكده بكتفي معاكم بالقدر ده من الفيديو، وهنتابع باذن الله المفرش بتاعنا ووحدتنا بكل دقة وتفاصيل. على فكرة المفرش اللي انا عاملاه والوحدة اللي انا عاملاها تنفع جدا تبقى كوستر للطبق، هيبقى شكلها شيك جدا ورقيق، خصوصا الابره رقم 1.8 زي ما انتم شايفين 1 مللي و8، والخيط رفيع جدا، فهتناسب لو خيط قطن هيناسب. نخلي بالنا عشان في انا المفرش اللي انا بعمله دلوقتي الخيط معايا فيه لكرة بيتمط يا جماعه، فايه السخن قوي قوي مش هينفع قوي معاه، فانا بفضل يكون قطن، يعني قطن على قد ما تقدري يبقى قطن صافي، لان اليزا برضو كوتون جولد فيه نسبة اكليريك وكده، ف مش عارفة هيبقى سخن زي جامد هيمشي معاه ولا لأ. في بقى حاجات عندنا قطن زي خيط المنجد هيبقى حلو قوي المفارش، بس هيبقى بالنسبة لده لازم تجيبيه رفيع،
يعني المفرش ده اللي انا بعمله دلوقتي عباره عن دانتيل. الدانتيل غرزه دقيقه جدا ورفيعه ورسمته بتبقى لذيذه جدا وحلوه، بس عايزه خيط رفيع. يعني انا دي نصيحتي، لان الخيط الرفيع بيبان رقه المفرش. لكن لو عملتي بخيط اسمك من كده، المفرش بتاعك بيكبر معاكي وبيهدر، بيبقى كبير قوي. يعني وانت عايزاه مثلا ليه كوستر طبق او حاجه صغير، او عايزه رنر كده بيبقى بسيط وشكله ظريف جدا، والقطر بتاعه سوري العرض بتاعه عباره عن 30 سم يعني، واعتقد هيبقى مثلا 35 سم الطول. فانت عايزه ده للسفرة، فمن نفس المقاس مثلا، فمش هينفع سمك تاني، لأنه السمك التاني بيبقى بيدي طول وعرض زيادة. أتمنى أكون قدرت أوصل لكم معلومة مفيدة ليكم النهاردة، وأشوفكم بخير بإذن الله. سعيدة جدا بيكم، وإن شاء الله أكون عند حسن ظنكم وأسعدكم معايا. يا رب يكون فيديوهاتنا تعجبكم، وأسمع كلامكم الجميل في التعليقات. أشوفكم بخير وإلى اللقاء.